السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايب قلبي في حلقة جديدة من ما بين الشوطين. في عندنا في الكورة نوعين من الماتشات، ماتش يخليك تعشق الكورة وماتش يخليك تعتزلها أصلا وتروح تلعب دومرة. والنهاردة هنتكلم طبعا عن النوع التاني، ماتشات فضحت فرقها وخلت الجمهور أصلا ما يشجعش كورة تاني، وخلت اللعيبة يدخلوا أوضة اللبس ومش عايزين يخرجوا منها أبدا. وكل ماتش من دول ما كانش بس سيء، لا ده كان في كارثة، يا كارثة فنية يا كارثة عقلية. هنتكلم النهاردة عن أسوأ 10 ماتشات في تاريخ الكورة من وجهة نظر الجمهور. بس أنا حاسس إن أنت لسه ما عملتش لايك ولا سبسكرايب. قبل ما تبدأ الحلقة طبعا انزل اعمل لايك وسبسكرايب للقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. معاكم محمد فريد ما بين الشوطين. بسم الله يلا نبدأ. الماتش رقم 10، الاهلي وصن داونز 5-0 لصن داونز، دور الثمانية في دوري ابطال افريقيا 2019. طبعا كلنا فاكرين الماتش ده عشان هو ما ينفعش يتنسي، مش عشان حلو، لا عشان موجع. الاهلي راح جنوب افريقيا هو متصدر مجموعته، رجع منها يا عيني وهو بيدور على نفسه، فريق مفكك، مساحات مفتوحة، حارس مجاش، الدفاع سايب الكرة للخصم كأنهم بيقولوا اتفضلوا هاتوا جون. صن داونز دخلوا بأكبر طموحاتهم، بس ولا واحد فيهم كان يتخيل ان الماتش ممكن يخلص 5. ده ما كانش ماتش، دي كانت ورشة صيانة، وكل لاعب اهلاوي فيها محتاج يتعمل له سيرفيس كامل. قولوا لهم، عرفوهم، قول لهم يا تريكة، قول لهم يا صخرة، قول لهم يا عماد يا متعب، قول لهم يا شادي محمد، قول لهم يا احمد يا شوبير، قول لهم يا حسام غالي، قول لهم اسم النادي الاهلي كبير وعيب هذا الكلام وعيب عليكم هذه المباراة. الماتش رقم 9، البرازيل والمانيا 7-1 لألمانيا في قبل نهائي كاس العالم 2014. كارثة كروية كاملة الأركان، البرازيل على أرضها وفي وسط جمهورها وفي نص نهائي كاس العالم، وفجأة الماتش يتحول لعرض عسكري ألماني. 5 أهداف في 29 دقيقة، يعني كنت مجرد ما تقوم تجيب كوباية الشاي ترجع تلاقي النتيجة 4-0 مثلا. اللعيبة البرازيليين كانت تايهة جدا، ما كانوش عارفين الكرة دي أصلا بتتلعب ازاي. ده حتى الجمهور الألماني نفسه كان محرج من اللي بيحصل. الفرق بين البرازيل وألمانيا في الماتش ده كان زي اللي جاي يخلص شغل واللي جايين يتصوروا سيلفي بعد الشغل ويروحوا. الماتش رقم 8، ماتش اسبانيا وهولندا 5-1 لهولندا في 2014 في كاس العالم في اول جولة في دور المجموعات. اسبانيا دخلت الماتش ده وهي بطلة العالم، خرجت منه وهي بطلة الخيبة. اول ماتش خسارة ب5، فان بيرسي طار في الهوا وسجل جون بالراس ملوش اي تفسير فيزيائي لحد دلوقتي، وروبن كمل عليهم، والجماهير اصلا بدأت تفتكر ايام ما كانوا بيخسروا من كوريا الشمالية. الماتش ده كان عبارة عن حفلة للعار، وكل لاعب في اسبانيا كان بيسجل في نفسه نفسيا. الماتش رقم 7، مصر وغانا 6-1 لغانا. طبعا كلنا فاكرين الماتش ده، تصفيات كأس العالم 2014. كلنا كنا بنحلم اننا نروح البرازيل، وجيل ابو تريكة وزيدان كان لسه موجود، بس غانا فجأة قررت تقول لنا استنوا كأس العالم ده في الحلم بس. من اول دقيقة واحنا تحت ضغط، وكل ما يجي فينا جون اللعيبة تقول لا هنبدأ الماتش ده من الاول، فيجي فينا التاني فيقولوا ماشي هنبدأ من جديد، فيجي فينا التالت. في ناس وقتها قالت ان ده مش المنتخب، دول مجموعة ناس كده لموهم من المطار قبل ما يسافروا بيوم يلعبوا الماتش. اتسو امامنا هنا، اتسو يسجل في المرمى الهدف السادس. 6-1 اتسو امامنا هنا. هو يعني المنتخب الغاني يستعرض قوته. منتخب غانا امام المنتخب المصري، اشباح المنتخب المصري. كريستيان اتسو البديل يسجل هدف سادس. صعبة قوي النتيجة، يعني تضعنا في هذا الموقف الحرج. الماتش رقم 6، الارجنتين وكرواتيا 3-0 لكرواتيا
في تاني جولة في دور المجموعات في كأس العالم 2018 كرواتيا نزلت تلعب كأنها ألمانيا، والأرجنتين نزلت كأنها متأخرة على الدرس. الحارس الأرجنتين شاط الكرة في رجل المهاجم وبيقول له يلا خش هات جون. طب ميسي مش موجود، والدفاع فتح كل أبواب البيت وقال لهم اهو اليمين فيه فرصة والشمال مفتوح. الماتش رقم 5 ليفربول وستوك سيتي 6-1 لستوك سيتي في اخر جولة في الدوري الانجليزي 2015. اخر ماتش لستيفن جيرارد مع ليفربول، وبدل ما يبقى وداع تاريخي اتحول لفضيحة. ستوك اللي حرفيا كان فريق نص جدول عمل حفلة على حساب الريدز، 6 اهداف. ده لو بيلاعب فريق ناشئين ما كانش عمل كده. ده حتى جيرارد بعدها قال لك والله ما انا لاعب تاني، انا رايح امريكا. الماتش رقم 4 فرنسا والمكسيك 2-0 للمكسيك، دور المجموعات كاس العالم 2010. كانت اسوأ نسخة للمنتخب الفرنسي. تمرد انيلكا، خلافات داخلية، اتطردوا من البطولة من الدور الاول. في ماتش المكسيك اللعيبة نزلت تايهة قوي، المدرب كأنه بيتفرج على فيلم رعب. انت لو كنت جبت فريق من الاستوديو التحليلي كان لاعب احسن من كده. الماتش رقم 3 ايطاليا كوريا الجنوبية 2-1 لكوريا الجنوبية في كاس العالم 2002 في دور ال16. الجمهور الايطالي ساعتها تعرض لاكبر عملية تحكيم سياسي في التاريخ، طرد مشكوك فيه، هدفين اتلغوا، والحكم كان واضح جدا انه بياخد تعليماته من المدرجات. توتي اتطرد عشان كان بيطالب بضربة جزاء، والمدرب كان حاسس ان هو في الكاميرا الخفية. الخمس دقائق يخلص ايطاليا من مأزق حقيقي في هذا اللقاء. كرة ملعوبة، كارثة في كأس العالم، كارثة في كأس العالم. الماتش رقم 2 دور المجموعات في كاس العالم 1982، ماتش الجزائر والمانيا 2-1 للجزائر، وماتش المانيا والنمسا 1-0 لألمانيا. الجزائر عملت انجاز تاريخي ساعتها وكسبت المانيا 2-1، بس المانيا والنمسا اتفقوا في الماتش اللي بعدها ان هم يخرجوا الجزائر. الماتش كان عبارة عن اتفاق ضمني يخلص 1-0، وبعد ما جابوا الجون تقريبا وقفوا الماتش. الموضوع ده اتعرف باسم فضيحة خيخون، وغيروا قوانين كاس العالم كله بسببها. الحاجة الوحيدة اللي كانت بتجري في الماتش ده هو الخط اللي على الشاشة. الماتش رقم 1 البرازيل وفرنسا 3-0 لفرنسا في نهائي كاس العالم 98. البرازيل ساعتها كانت نازلة تدافع عن هيبتها، وفرنسا كانت نازلة تدور على الحلم. زيدان جاب جونين بدماغه، والبرازيل ما عملتش اي حاجة ساعتها، ورونالدو كان تايه جدا. اتقال قبلها ان هو دخل في نوبة قبل الماتش. ده ما كانش نهائي، ده كان درس خصوصي في ارض الملعب. من الاخر كل فريق في الدنيا ممكن يمر بيوم اسود، بس في ماتشات بتسيب اثر، مش عشان عظيمة، لا عشان فاضحة. اللي بيفرق فريق كبير من فريق صغير مش بس عدد الكؤوس، لا ازاي يرجع بعد ما يقع في الماتشات. انت كمان قولي في الكومنتات ايه اسوأ ماتش شفته في حياتك، وخلي بالك اللي جاي كله هيبقى نار. فخلي عندك شوية دعم، وانزل اعمل لي لايك وسبسكرايب في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم محمد فريد ما بين الشوطين.